السلام عليكم. دي إن شاء الله تاني حلقة من سلسلة شرح كتاب OTC From Pre-Expert to Pro-Expert. والنهاردة إن شاء الله هنشرح موضوعين سهلين ومهمين جدا، اللي هما الكومن كولد والكف. نبدأ على طول. أولا الكومن كولد أو البرد عموما هو 90% فيرال انفكشن. مهم أوي نعرف الحتة دي ليه، عشان ده مهم في العلاج. تمام. ف90% فيرال انفكشن، وما يبقاش فيروس واحد بس، لا، بيبقى اكتر من 200 فيروس ممكن يسببوا البرد. طبعا باختلاف بقى الاعراض اللي بتظهر مع كل فيروس او السيفيريتي بتاعته، بس في النهاية هو ليميت بشكل معين انه ما يوصلش الاعراض زيادة عن اللزوم. طب ايه الاعراض دي؟ اساسهم طبعا الراني نوز، سنيزنج، الكونجيشن طبعا. فانت عندك الرشح والعطس والاحتقان الانف. لو جريد فيفر، مهمة دي، ممكن تكون موجودة في الأغلب. سور ثروت، التهاب الحلق. أرثرالجيا، آلام العضلات. هيدك، صداع، وهكذا. بيزيد بس الكف بتيجي مع الكومون كولد، مع بعض كده بنسمى الدور ده انفلونزا. تمام. فالانفلونزا الفرق بينها وبين الكومون كولد ان زيادة عليها كف، قد كمان ممكن يبقى فيه السيفيريتي تبقى اعلى شوية، الاعراض بتبقى يعني اكتر شوية. وفي معانا حالتين فيهم ممكن يعني نتلخبط فيهم بين وبين الايه الكومون كولد. اول حالة الساينوسايتس او التهاب الجيوب الانفية، الكرونيك او الاكيوت، وده بيجيش معاه اي اعراض في الجسم، بتبقى حاجات كلها مقترنة بالجيوب الانفية وما حولها، كصداع مثلا او هكذا. وفي حالة تانية بيبقى معاها هاي جريد فيفر، وساعتها ما بيبقاش فيه الراني نوز وسنيزنج كمان. ودي بتبقى في الأغلب هنا قلبت بسكندري بكتيريال انفكشن، يعني إن البكتيريا استغلت ضعف المناعة وعملت عدوى بكتيرية بجانب العدوى الفيروسية أو بعدها. تمام. وساعتها طبعا بنحتاج مضاد حيوي مناسب للحالة. طيب العلاج بتاعها ايه؟ علاجات البرد كتير جدا، لكن المهم في اختيارنا نختار الحاجة المناسبة للأعراض. فاحنا بنشوف الأعراض اللي ظاهرة. والله معانا سنيزنج وراني نوز ليهم مادة هنعرفها دلوقتي. في كونجيشن إذا كان في الأنف أو في الحلق ليه مادة. الهيدك والبادي اشز او الارثرالجيا، الام المفاصل والعضلات والام الجسم ككل، ليها حاجة. نفس الحاجة دي برضو بتبقى الفيفر. فعندنا مثلا كأول مجموعة من الأدوية زي الكوماتريكس، كونجستال، سيتال كولد اند فلو، كولد فري، نوفلو. كل الأدوية اللي فيها نفس الثلاث مواد: سودو افيدرين، بارستامول، ويا إما كلوروفينرامين يا إما برومفينرامين. تمام. السودو افيدرين دي كونجستان، دي مادة مزيلة للاحتقان، بتقلل احتقان الأنف اللي هو الزكام، يعني اللي هو قفلة الأنف. كمان في أبحاث عليها إنها بتقلل احتقان الحلق كمان. تمام. البارستامول هنا كمادة خافض للحرارة ومسكن للآلام، وبالتالي بقى الأرثرالجيا بقى والبادي أشيز ككل والفيفر وكل ده معانا. المادة التالتة الكلوروفينرامين أو البرومفينرامين، دي الأنتي هيستامينيك، ودي بقى اللي تقلل الإيه السنيزنج والراني نوز والحاجات المتعلقة بالرشح. تمام. فالتلات أجزاء دول بيكونوا العدد الكم الكبير من الأدوية دي. في قسم تاني من الأدوية بيشيل الباراستامول ويحط مكانه إيبوبروفين، بس في منهم مش معاه أنتي هيستامينيك. وبالتالي أنا لو عندي حالة فيها أعراض برد لكن مفيش سنيزنج ومفيش مثلا راني نوز، أنا مش محتاج حاجة للرشح مثلا، فمش محتاج أنتي هيستامينيك، وبالتالي بستخدم سودو افيدرين مع إيبوبروفين. طيب زي مين؟ زي بروفين كولد، باور كابس، دولو دي،
بروفين فلو، ده زي بروفين كولد ولكن تركيزات اقل. طب والله وجد رشح وعايز مادة الإيبوبروفين، في حاجات كده زي السيناليرجي، زي الدولو دي بلس، زي الويستو فلو، ده دواء شراب. وهكذا. فاحنا عندنا كم من الأدوية كتير جدا في السوق، بنختار اللي احنا محتاجينه بالظبط. محتاجين ايبوبروفين ولا باراستامول، محتاجين فيه انتي هيستامينيك ولا لا. غير كمان ان الحاجات دي في منها تركيزات، يعني في حاجات فيها السودوفيدرين 30 وفيها حاجات سودوفيدرين 60، يعني برضو على حسب التركيز احنا بنختار. فاختيارنا متوسع جدا، لازم نفرق بين الحاجات دي كلها. كمان في مادة مشابهة للسودوفيدرين اسمها فينايل إفراين، ودي برضو دي كونجستنت، يعني يمكن هي أقدم شوية، أعراضها الجانبية مش ألطف شوية، مش مناسبة لسن تحت 6 سنين مثلا. وهكذا، لكنها موجودة في السوق في حاجات كتير، منهم البنادول، كولد اند فلو، الفلوريست، ساين اب شراب، وهكذا. في بقى أدوية حديثا ابتدت تضيف كمان مادة أنتي تصف، زي دواء اسمه كولداتريكسي، ميفاك، بنتا كولد شراب، كوديكليبتول، فيستيكول. الحاجات دي كمان ضايفين إما ديكستروميثورفان أو فولكوداين، المهم إنها مادة في النهاية أنتي تصف. فهنا دي بقى ما بنستخدمهاش أبدا إذا وجد برودكتيف كف أو ويت كف، اللي هي الكحة ببلغم، لأن مهدئ الكحة ده غلط في وجود البلغم. فدي تفصيلة مهمة برضو. في طبعا حاجات توبيكال مهمة جدا كديكونجستنت، زي الأوتروفين والأوكزيميت والدلتا رينو بخاخ والحاجات دي، ولكن الحاجات دي لازم نعرف كويس جدا إنها محدودة بالاستخدام، أقصاها 7 أيام أو 5، لأن لو استمرنا عليها فترة أطول من كده بتعمل حاجة اسمها ريباوند إفكت، أو إن الجسم بيقاتل إنه وكأن حاجة بتضغط عليه، فهو بيهاجم أكتر وبيخلي الاحتقان يزيد أكتر من الأول. وبالتالي الناس اللي بتمشي عليها فترة أطول من أسبوع وما هكذا ومشي عليها بتفضل مستمر عليها فترات طويلة جدا، ما بتقدرش توقفها إلا في النهاية للأسف بعملية أو بحاجات مختلفة. في سبيشال كيسز بقى، يعني مثلا مريض الهايبرتنشن. مريض الهايبرتنشن ده المادة المزالة للاحتقان الأساسية في الأدوية اللي هي السودوفيدرين أو فينال إفرين طبعا، المادة دي بترفع الضغط بشكل كبير. فده مريض الضغط ما ينفعش ياخد المادة دي، بيبقى ليه في كذا منتج في السوق فيهم مثلا انالجيسيك مع انتي هيستامينيك وما يضروش بالضغط، زي مثلا عندنا الكولد كنترول او ستوبادول نايت. ممكن هيبقوا اقوياء طبعا، مش بنفس قوة المواد الحاجات اللي فيها سودوفيدرين وفينايل افراين، ولكن علشان ما نأثرش على الضغط، وفي نفس الوقت بيبقى ايه بمساعدة حاجات خارجية، زي مثلا نستنشق الهواء الساخن مثلا، او اللي هو الستيم انهاليشن، نستخدم حاجات توبيكال لفترة قصيرة، وهكذا. في كمان حالة او حاجة ممكن نضيفها اللي هي الازيثروميسين، ده مضاد حيوي ومحتاجينه في حالات مهمة. مثلا انا دلوقتي الفيرال انفكشن ده معتمد على مناعة الجسم علشان يخرجه. طب افرض شخص مناعته ضعيفة جدا او ما عندوش مناعة تماما، زي مثلا مرضى الويستنج ديسيز، زي الهايبرتنشن والمرض السكر دايابيتس ميليتس والكانسر، مرضى مناعتهم ضعيفة جدا، فما ينفعش انا اسيب مناعته تتقاوم لوحدها. غير انه في فرصة، ودي بقى الاخطر، انه تيجي سكندري بكتيريال انفكشن اللي قلناها قبل كده، اللي هي عدوى بكتيرية مستغلية ضعف المناعة، فبالتالي جاي، فانا بقى لازم احمي. فهنا باخد الانتيبيوتيك بشكل بروفيلاكسيس، بشكل وقائي، اللي هو الازاثروميسين ده كاختيار كويس جدا، زي زيثروماكس، زيثروكان، زيثروسين، ازروليد، وحاجات كتيرة جدا، ل3 أيام فقط. طيب عندنا البريجنانسي واللاكتيتنج وومن برضه، هنا دول ما بياخدوش طبعا الحاجات اللي فيها سودوفيدرين، برضه نفس الكلام. وحتى الانتي هيستامينيك الفيرست جينيريشن اللي موجودين في كل حاجات البرد برضه مش مناسبة، فبيبقى لهم حاجات خاصة زي الباراسيتامول، ده من أأمن الحاجات، ولو إن حديثا بقى ما يفضلش استخدامه بكثرة. معانا كمان الفيتامين سي،
مفيش منه اي ضرر، وفي نفس الوقت بيقلل الاعراض شويه وبيحسن المناعه شويه، زي مثلا حاجه اسمها سيفامول فوار. كأنتي هيستامينيك ممكن اللوراتادين ده من أأمن الحاجات اللي ممكن تستخدم، زي كلاريتين وموسيدين ولوران وهكذا. مش أقوياء إن هما يقللوا الراني نوز، كويسين في السنيزنج، بس هو كحل كويس متوسط. وفي السيفير كونديشن لازم بقى أضيف الأزيثروميسين بشكل برضو وقائي عشان حماية للحالة. كمان عندنا الأطفال. طبعا أدوية الأطفال كتيرة برضو، لكن لازم نعرف إن السودوفيدرين ده ما ينفعش تحت سنتين، فسنتين فما فوق. نفس الكلام على الانتي هيستامينيك الفيرست جنريشن زي الكلوروفينرامين، برضه بداية من سنتين. طيب تحت السنتين هنتعامل معاهم ازاي؟ في حاجات مناسبة. في تريد نيم مشهور جدا اسمه فينستين، المادة بتاعته دايميتندين دي بداية من الشهر التاني على طول، يعني أول ما طفل يكمل شهر فما فوق، مناسبة جدا ليه، آمنة جدا وبسيطة، وبتقلل طبعا انتي هيستامينيك، هتقلل الرشح العطس الحاجات دي بشكل آمن. وكمان معانا السيترزين اللي هو الزيرتك والستراك والاليد وهيستاسين، وعندنا كذا حاجة تانية، ده بداية من 6 شهور، بيبقى في هيئة نقط كده سهلة الاستخدام. كمان معانا الفيكسوفينادين زي التلفاست والفاستر والألرتام وألرفين، ده بداية من 6 شهور برضه. إنما في مثلا اللوراتادين اللي احنا قلنا عليه آمن في الحمل ده مثلا بداية من سنتين في الأطفال، وهكذا. ده كده بشكل مبسط حاجات البرد بشكل عام، وازاي نختار منهم وهكذا. هنلاقي طبعا صور لأغلب الأدوية، الأطفال والكبار منهم كتير جدا. وكده موضوع الكومون كولد خلص. بعد كده بناخد الموضوع التاني اللي هو الكف أو الكحة، لأنه مقترن جدا بالبرد. بنعرف إن هما نوعين لازم نفرق بينهم، لازم البرودكتيف كف والدراي كف. اولا البرودكتيف اللي هي الويز فليجم او اللي فيها ميوكس او اللي هي البلغم، ودي الاعراض اللي بتبين لنا وجودها. طبعا هي بتبقى واضحة، بس في حاجات ممكن في ناس ما تقدرش توصف كويس، فاحنا ممكن بشوية اسئلة بسيطة يعني نعرف منهم ليه انها كحة برودكتيف. زي ان الكحة بتزيد بعد الاكل مثلا، وانها بتزيد اول ما بنصحى من النوم صباحا، وانها بتعمل شوية صعوبة في النفس احيانا، ممكن تعمل في خشونة كده في الصوت او زي خروشة. كمان بيبقى معاها تكبني احيانا، بس طبعا بيبقى مع المجهود، حد بيعمل مجهود مشوار بيتحرك كذا كذا بيحصل معاه التكبني او سرعة في النفس. ليه؟ لان الفليجم ده بيبقى قافل كده الشعب الهوائية. احيانا يحصل نوجيا اند فوميتنج، اللي هو بس ما لهمش علاقة هنا بقى بالجاستريك خالص، لا، كله بس علشان الجسم عايز يطرد حاجة معينة بيبقى مش قادر، فبالتالي ممكن يحصل فوميتنج او نوجيا. طيب مادام اكدت، لازم اكد ان الحاجة دي او الحالة دي برودكتيف. ليه؟ لان العلاج خاص بتاعها، وما ينفعش اخد دواء بتاع الدراي كف اخده فيه البرودكتيف كف، والعكس. لو خدت الدواء بتاع البرودكتيف كف، انا في ادوية فيها اكسبكتورانت او طارد للبلغم، دي لو خدتها في دراي كف بالخطأ هتزود الكف نفسها، انا كده مش بعالج، هو عمال يطرد بس مفيش حاجة تطرد، فانا كده بزود الكحة. والعكس، لو انا خدت حاجة مهدئ للكحة في وجود الفليجم او الميوكس او البرودكتيف كف، انا كده بضره، لان انا بوقف ميكانيزم مهم اللي هو بيساعد خروج البلغم من الجسم. تمام. فطب هل انا هسيبه يكح يعني؟ لا طبعا، اما انا لما ببدأ بالعلاج الصح الكحة بتختفي تدريجيا، وانا بسهل معاه الموضوع بأدوية تانية. لكن في نفس الوقت ما ينفعش اديله مهدئ للكحة، وده هنعرفه مع الوقت. شوية قدام هنلاقي فيه أدوية يعني موجودة في السوق ما ينفعش نستخدمها لا في الحالة دي ولا في الحالة دي.
اولا العلاج الرئيسي هو ميوكوليتيك، مذيب للبلغم، تمام، زي حاجة اسمها ميوكو، برونكو برو، ميوكو سولفان. ده كده مادته الامبروكسول. الامبروكسول دي من المواد القوية جدا كمذيب فقط للبلغم. تاني حاجة مادة اسمها برومهكسين، زي دواء اسمه بايسولفون، ده ميوكوليتيك برضه، بيشتغل بميكانيزم مختلف لكنه يجي رقم 2 في القوة بعد الامبروكسول. وعندنا المادة الأساسية الوحيدة كإكسبكتورانت في السوق وموجودة في أدوية كتيرة جدا في الأغلب شرب، اسمها الجواي فينيزين. جواي فينيزين، وليها اسم تاني جوايا كول، مش هنلاقيها في حاجات كتير بالاسم ده. طيب لما نحط الجواي فينيزين مع البرومهكسين اللي احنا لسه قايلين ميوكوليتيك، مع مادة تالتة اسمها تربيوتالين، دي برونكو دايليتور مؤثر على الشعب الهوائية، التلاتة مع بعض انا حاطط اكسبكتورانت، ميوكوليتيك، برونكو دايليتور مع بعض. فالتركيبة دي قوية وممتازة في ايه، في علاج الايه البرودكتيف كاف. زي ايه؟ زي اولفنت شراب، فورفنت شراب، تيرهكسين، ضايفين التلاتة دول مع بعض. طيب في ادوية تانية نفس الجوايفينيزين اللي هو الاكسبكتورانت ونفس البرومهكسين اللي هو الميوكوليتيك، بس غيروا البرونكودايليتور لحاجة تانية اسمها سالبيوتامول، ما فرقتش كتير، زي دواء اسمه فينتوكاف، تمام. طيب في أدوية ضايفة الأمبروكسول اللي احنا قلنا أقوى كميوكوليتيك مع الجوايفينيزين مع الثيوفيلين. الثيوفيلين ده برونكودايليتور في دواء مثلا اسمه فاركوسولفين. طيب في أدوية تانية، في بقى مذيب بلغم كده مش مشهور شوية ولكنه موجود في السوق ومن قوته مش كبيرة لكن برضو لازم نعرفه، اللي هي المادة اسمها كاربوسيستين. دي موجودة في دواء اسمه ميوكوسول، بيستخدم بكثرة ولكنه للأسف الإفكاسي بتاعته مش قوية. طب هنا بقى في دواء حاطين فيه الكاربوسيستين مع الجوايفينيسين اكسبكتورانت مع الثيوفيلين في دواء اسمه التراسولف مشهور جدا برضه. في أدوية مختلفة فيها مادة اسمها أسيتايل سيستين، دي مادة قوية كميوكوليتيك كمذيبة للبلغم، ومشهورة جدا برضو. دواء اسمه أسيتايل سيستين بنفس الاسم، أو ويندي أو ميوكو براف، أو حاجة اسمها فلو إميوسيل. كل دي أكياس فوارة ما عدا الأخير أقراص فوارة فيها المادة الأسيتايل سيستين دي. زي ما قلنا الكاربوسيستين موجود في تريد نيم اسمه ميوكوسول، قلناها من شوية، ده ميوكوليتيك كده فقط. في حاجة تانية اسمها إردوسيستين أو إردوستين، آسف. إردوستين ده برضه ميوكوليتيك كويس في حاجة اسمها ميوكوتيك. في أدوية قديمة شوية زي مثلا دواء اسمه ميوكوفيلين، ضايفين فيه مادة برونكو دايليتور قديمة شويتين تلاتة اسمها أسيفيلين بايبرازين، ودي أصلا مشتقة من الثيوفيلين. قديمة لكن ما زالت موجودة، ويعني الإفكاسي بتاعها برضو متوسط يعني، مع البرومهكسين اللي هي ايه كميوكوليتيك، زي دواء اسمه ميوكوفيلين. عايزين دايما، يعني دايما يبقى البحث ده معانا في ايدينا على طول. انا دلوقتي شفت مادة مثلا اسمها آه، مثلا استايل سيستين، اخش بكل بساطة عايز ابحث عنها، اكتب مثلا اسيتايل سيستين، وزي ما قلنا قبل كده علشان اجيب بحث كويس عن المادة الفعالة، يعني لو يفضل انا اكتب ايه جنبيها كلمة ميدسكيب. ميدسكيب من السورسز المحترمة جدا اللي ممكن اجيب منها المعلومة الطبية. عايز اعرف مثلا والله هل مناسب مع الحمل مثلا، هل مناسب للاطفال، جرعته بتبقى ازاي، الحاجات دي اخش اقرا ما فيش اي مشكله. مثلا البيدياتريك هنا الاطفال هيقول لي مثلا بس لازم اكون مركز، انا باخد عشان الاسلسستين بتنزل في ايه بالظبط، solution for inhalation،
دي مش في مصر اصلا. طيب انزل شوية كده، هنلاقي يعني معلومة مهمة جدا ان الاسيتالسيستين ده مع انه ميوكوليتيك لكنه بيستخدم مثلا في التوكسيستي بتاعت الباراستامول. الباراستامول المادة البسيطة جدا دي لو حصل منها توكسيستي سمية، بنستخدم اللي فيها علاج الحالة دي الاسيتالسيستين، بس بشكل معين كده، بشكل حقن طبعا، ان اسيتالسيستين وهكذا. فانا ببحث واشوف وازود معلوماتي وهكذا. تمام. هنا في حاجة مهمة عايزين نقولها، لو كانت الكحة دي بأي شكل من الأشكال زادت عن 3 أسابيع، هنا لازم المريض لازم يكشف، لازم الطبيب يسمع صدره ويشوف، ممكن يطلب منه إشاعة بشكل معين، ممكن يبحث في حاجات معينة بتحاليل معينة وهكذا، علشان نكون مطمئنين تماما. طيب لو برضو الأعراض زادت عليها إن في صعوبة في النفس، أو إن التكبنيا واللي هي سرعة النفس في وضع الراحة لقيناها زايدة، احنا قلنا قبل كده ممكن تزيد مع البروتكتيف كاف في ايه، مع الافورت، مع المجهود. فده شكل طبيعي، انما يكون انها زايد سرعة النفس دي زايدة في وضع الراحة، لا دي تقلقنا. وكمان لما يكون في فيفر او هاي جريد فيفر، ساعتها لازم الطبيب برضه يفحص الحالة دي، لان دي في الغالب بتبقى بكتيريا نيومونيا، التهاب رئوي، بتحتاج مضادات حيوية قوية وهكذا. تمام. نخش على تاني نوع اللي هو الدراي كف. الدراي كف بقى هنا ايه؟ مفيش طبعا، هي كحة بدون اي فليجم، بدون اي ميوكس. تمام. وملهاش علاقة بالاكل، هي بتزيد، ده ممكن تتكرر كتير، ممكن يجي معاها سور ثروت على فكرة، التهاب بالحلق، ده غالبا بيبقى من اثر الكحة. طيب فاحنا لما نقول لحد انت حالتك دراي كف ولا برودكتيف كف، ممكن ناس كتير تتلخبط تقول لك مثلا هي كحة مثلا جافة. هو هنا بس بيوصف انها قوية، قد يكون في وجود فليجم بس هو مش عارف يوصف. زي ما قلنا قبل كده، نسأل بقى في الأسئلة اللي احنا قلناها بتاعة الايه البرودكتيف كف، يمكن نطلع منه بمعلومة ان هو عنده فعلا ايه، برودكتيف كف وهو مش عارف. طيب لما اتأكدنا تماما ان مفيش فليجم ولا ميوكس ولا خالص، بناخد بقى حاجة اسمها انتي تصف، مضاد للكحة، ورقم 1 فيهم مادة اسمها ديكسترو ميثورفان، من أقوى أدوية الأنتي تصف. بس ما بينزلش في مصر لوحده تماما، لازم ينزل معاه حاجة تانية، ينزل معاه انتي هيستامينيك، ينزل معاه ديكونجستن وانتي هيستامينيك برضه وهكذا. وعندنا كمان حاجة تاني اسمها نوتوسيل، مشهور جدا في مصر، ده مادته الكلوبراستين. وفي البيكتي برو اللي هو مادته بين بروبرين. وعندنا كمان التوسيستوب والأوميجا كاف، اللي ده مادتهم ليفو دوبروبيزين. وعندنا السيلجون اللي هو البايبيزيسيت. طيب الحاجات دي احنا اصلا زي ما انت ملاحظ كده الاسماء غريبة بالنسبة لنا، ليه احنا بنعرفهاش؟ لان اولا هو مثلا النوتوسيل مفيش حاجة زيه في السوق تقريبا الا حاجة اسمها سيراتوس، فهم نوعين، فاحنا عرفناهم خلاص، مش محتاج اعرف المادة الفعالة اللي هي اصلا للأسف الكلوبرستين ومادة البيكتبرو ومادة التوسيستوب، وكل دي ما زالت الأبحاث عليها شغالة، وما زالت مش واخدة الأبروف أصلا من الاف دي. الحاجة الوحيدة اللي واخدة ابروف من الاف دي الديكسترو ميثورفان. تمام. فاحنا بنعرفهم لكن لسه يعني هم ايه، مش في ايدينا قوي، مع ان الافكت بتاعهم كويس، او اغلبهم الافكت بتاعه كويس، لكن ما زلنا برضو ما خدوش الاف دي اي ابروف. طيب الحاجات دي قلنا انتي تصف قوية. طيب في حالة الدراي كف او في حالة البرودكتيف كف، في الاول ممكن الكحة هتلاقيها بتزيد مثلا بالليل قبل النوم او عند النوم، ودي بتبقى associated allergy، حساسية مقترنة مع الكحة. بكل بساطة أنا بضيف أنتي هيستامينيك بجانب العلاج الرئيسي بتاعي، إذا كان أنتي تصف أو ميوكوليتيك أو جوايفينيزين أو هكذا. تمام.
علشان كده الديكستروميثورفان هتلاقيه مع انتي هيستامينيك في دواء مثلا واحد، زي حاجة اسمها التوسيفان مثلا، وهكذا. طيب في بقى بعض الأدوية آه، بتنزل مصر للأسف يعني، بتبقى فيها كل حاجة مع بعض. يعني بيحط لك الانتي تصف لو مهدي للكحة مع الاكسبكتورانت في نفس الدواء. ودي بتبقى حاجة غريبة، بيسموها في الكتب العالمية illogical preparations، يعني أدوية غير منطقية. هو هيخلص الجسم من الكحة، البروتكتيف كاف انه يعمل اكسبكتورانت، ولا هيهدي الكحة علشان يهدي دراي كاف. فهو في مصر بيعملوها على اساس تستخدم في الحالتين الكحة، ومفيش حاجة كده منطقية يعني. آه، يعني المصادر بتقول الانتي تصف مع الانتي هيستامينيك يعامل بنفس المعاملة، بس مش بنفس قوة الايه، الانتي تصف مع الاكسبكتورانت. تمام. انتي تصف مع انتي هيستامينيك زي الكودافين مثلا، ده قلنا في حالة الدراي كاف، مع كمان الاسوشيتد الرجي لو الكحة بتزيد بالليل. كمان في ادوية بيبقى فيها الانتي تصف مع انتي هيستامينيك مع الديكونجستن، بيبقى معاها ايه، فينايل افراين او او افيدرين او هكذا، زي الكوديلار والتوسيفان وسيرينول وهكذا. بعد كده في ادوية بتبقى في الحالات المايلد، يعني انا حالة كف بسيطة مش محتاج اديها كيميكال مثلا، ممكن اديها حاجة هيربل، حاجة اعشاب. تمام. خصوصا تحت ال6 سنين مثلا، بداية من سنتين ل6 سنين او من سنة ل6 سنين، بلجأ للحاجات دي في الحالات البسيطة زي ما قلنا. زي دواء اسمه برونشكم، ده بداية من 4 سنين. زي دواء اسمه سيناويت، سينادراي، الفيولين. في هنا حاجة، وما هنا سيناويت على أساس ويت كف للكحة ايه البرودكتيف، وسينا دراي على أساس دراي كف. ولو اننا لو استخدمنا ده مكان ده او ده مكان ده مفيش فرق كبير قوي يعني، ليه؟ في النهاية هما حاجات هيربال بسيطة. ممكن بس الثايم او الزعتر يكون زايد شوية، لان ده من الحاجات الكويسة في الكحة. ولما بيكون زايد شوية في التركيز بيناسب أكتر البرودكتيف كف، وهكذا. طيب الهيربال برونش، البنتا ميكس، بابيتون، في أنواع كتير جدا في السوق، دي كده أمثلة منها. وزي ما قلنا قبل كده اللوجيكال بريباريشنز دول اللي هم الأنتيتصف والإكسبكتورانت. تمام. زي مين؟ زي توسكان، من أشهر الأدوية في مصر ومن أعلى مبيعا، وما شاء الله هو حاجة من اللوجيكال بريباريشن. ليه؟ لأن ديكستروميثورفان فيه وكمان جوايفينيزين فيه، الاتنين ضد بعض. زي فيكسوليتيك، زي برونكوفين، زي نيو برونكوفين، زي برونكوتيك، ريسبي بيكت، كاف بنت، وفي أدوية كتير من هذا الفصيل. في نهاية الكاف هنلاقي الصور لبعض الأدوية أو أغلبها بشكل واضح وكويس. وكمان هنلاقي صور للأدوية اللوجيكال بريبريشنز، وعليها علامة الخطر اللي احنا يفضل ما نستخدمهاش، ولو ان ناس كتير جدا بتستخدمها لأنها بتهدي الكحة، كانت برودكتيف أو كانت دراي. المهم ان هو يهدي الكحة. طب انا اعالجها نفسها؟ لا، انا عايز اهدي الكحة وخلاص، ودي طبعا مشكلة.